مرحبا يا بيض الوجيه، حياكم الله. ونعم مرحبا. قد وصلنا الداعي صف ما بهم دليل، ولا يعلمنا على الطيب والجميل، نبدي على الوصول والله يديم الامن والخيرات تستمر. يا مرحبا، الله يحييكم. الله يسلمكم، مرحب، السلام عليكم. عليكم السلام، مساكم الله بالخير جميع. مرحبا، الله يحييك. الله يبقيك. الحمد لله باطل السبع الطباق، مقسم الآداب والأرزاق، متمم الأخلاق، والصلاة والسلام على سيدي ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق، شفيعنا في يوم التلاق، صلاة دائمة إلى أن يلتف الساق بالساق، وإلى ربنا يومئذ المساق. سلام عليكم من الله، سلام ود ووفاق، سلام احترام يصل إلى الآفاق، سلام مودة وأخوة وصحبة. علمنا سلامتكم. وصل داعي الكرامة من الشاعر يزيد بن خليفة الطلحي إلى رجل الأعمال الأستاذ خالد بن إبراهيم العبدلي الفيفي، ولا نجمع عليكم زود ولا لقينا عذر في الوصول، إلا والله ندم فينا عيال عم وأخوالي وعلى رؤوسنا مشايخنا وعيالنا، وأخو شمل شيخ، أخو شمل شيخ قبائل الفيفا. والله ونعم. عساكم سالمين، الله يحييكم. يا مرحبا، الله يحييكم. وعبد شمابه وابى الا انه يصل، ولا والله انه على راسه وانه ابنه معه موعد عملية اليوم الصباح في الرياض، وانه تركه لحاله وليلبي داعي يزيد والداعي الاعلامي ابو عثمان المعذره. فاعذرونا، حبينا نشارك بعاداتنا واسلوبنا واعرافنا، ونحن في بلد واحد، نسال الله ان يديم علينا الامن والامان، ونديم حكامنا الملك سلمان والامير محمد بن سلمان. تجملنا فوالله هذا ما ودنا به من الجميع، وان حصل قصور فاعذرونا واسترونا، احنا حالنا واحد. اهلا وفاء. الثانية معنا هدايا من ابو ابراهيم، ثنتين هدايا للشاعر يزيد بن خليفة على ما قدموا وعلى ما سبقوا لنا ووصلنا في جده وحضر مناسباتنا ويشاركنا مثل واحد منا. ولا الاعلامي ابو عثمان هدايا خسروا، والثانية من اخو شيخ شمل قبائل فيفا كافة. حياكم الله، حيا ما جبتم، الله يحييكم. الله يبقيك، لا اليزيد ولا الاعلامي ابو عثمان، واعذرونا طولتها واسترونا. حياكم الله، يا مرحبا، الله يحييكم. ترحيب المطر. مرحبا يا خالد ابراهيم، انت وربعك الفيافي، الله يحييكم جميعا، ونرحب بجميع الضيوف باسم قبائل قريش وهذيل واهل الحجاز الحاضرين، الله يحييكم. ترحيب المطر، جئتم اهلا ووطئتم سهلا، والله يحييكم عند يزيد وعند خويه، ولكم المقدار والشرف، واحنا نتشرف بحضور مثلكم، شيوخ وافراد وشعراء وكل من حضر، الله يحييكم في عيوننا. يا مرحبا، يا مرحبا. سلمك الله، اشتراك واغلاق. الله يحييكم ويحيي وفاكم اللي كل ما حاولنا نسد الدين خالد ابراهيم رجع يحملنا جمايل منه. مرحبا، حياكم الله، كبيركم وصغيركم، واخو شيخ الشم مقدر عندنا، وشيخ الشم ونائبه كلهم تيجان فوق رؤوسنا. حياكم الله، والله ثم والله انها ما هي زعامه عليكم، وانها رد سلف. وخالد ابراهيم راعي كرم وراعي علوم وافيه وغانمه، فين كان جينا في الجنوب وان كان جينا في نجد. مرحبا، حياكم الله. والله ان احنا ما بغينا الكلافه عليكم، يشهد علي الله، ولكن قدكم وصلتم والهدايا وصلت، هداياكم مقبولة باسمي وباسم ابو عثمان، وجئتمونا حتى بعاداتكم وتقاليدكم اللي هي الزامه، واحنا بنرد عليكم ونرحب حسب عاداتنا وتقاليدنا فن الرجز. واسمعوا ما عندنا، والله يحييكم عدال ما صرتم. يا مرحبا باسم الحجاز الغر صالح والنبي، ترحيب ما يحصى بالعد ولا يقف دون حدود. اسم الحجاز الرسالة والنبي. ترحيبا ما يحصى بعد ولا يقف دون حدود. يا مرحبا باسم الحجاز الرسالة والنبي. ترحيبا ما يحصى بعد ولا يقف دون حدود. يا حامي الحد الجنوبي من غزاة الأجنبي، والله يعز المملكة في ظل راية بن سعود. يا حامي الحد الجنوبي من غزاة الأجنبي، والله يعز المملكة في ظل راية بن سعود. والله يعز المملكة في ظل راية بن سعود. سلام في حفل الكريم الغالي ابن خليفة كثر الله خيره، والشيخ ابو عثمان ذو تقديره، هذا هو المكسب وراس المال. يا الخالد خير عليك خيالي، ما فيها لا لفه ولا تدويره، حسب المعزه بيننا والجيره، وانت جمل وتراقب الجمال. يا مرحبا ترحيب تم ثنية، يا مرحبا يا راعي الردية، ما هو غريب يكرمون العافي، ورجال فيفا مثل نار حية، وأنت تخادع ناس وتحية، تبيت النية وتخلف نية، وانا حسبت انك من اول صافي، تروغ في هذه وفي هذه. دام البقايا الخالدي واسمعني، اشوف لي برق سحابه ناشي، ثلوت والطهل البقر والحاشي، وانت علومك طيبة تنفعني، انا تهاوي للزمن تفجعني، حتى علوم المرتشي والراشي، لو كنت انا فارس وزندي واشي، حتى صوادي في الزمن تخدعني. يا مرحبا ورموتها في يدنا، حسب المزاجيات والتصنيف، والخالدي يلعب عليك بكيفه، واليا رفعنا الصوت لا تنشدنا، على حياض الموت كم وردنا، فارس هذيل احذر ينوشك سيفه، يا حيف عايد يا عرب يا حيفه، له مقربنا ولا مبعدنا. عساك تبقى والراحة دواره، واللي على راسه يلوح البرق، عليه نص من الخلايق حرقه، يا قدرة الله واربعة جبارة، واللي من اول كان ريس حارة، يسعى ويصلح بين روق وبرق، ما عاد يبقى له مكانا يرقى، دارت عليه الخاين الغدارة. حييت والمكشوف غير الكاشف، ضاق الخناق وزاد كتم انفاسه. نقدر نجي ونغرقه في كاسه ونسبحه فالبحر يطلع ناشف. وانت مع ابليس العور متحالف، ولا تشوش الا على وسواسه، وتحسب الخنسة كما الخناسة، على صلاح المجتمع ما وأهل الوجيه القشر كبيناها، واللي على عايد يحددنا به، عايد كما صقر قوي مخلابه، ما ينحزم في حرب طبيناها. يا مرحبا درع الحجاز يقول، وضيوفنا درع الجنوب الواقي، على شرف خالد وخالد راقي الراقي اللي ما يغير لونه. يا لا لا يا لا يغير لونه. يا طف فيفا يا هلا البطولة، اللي معارفه لنا تنساقي، واللي يرد الماء مع السواقي، معناته انه من رجال الطولة. دام البقاء والدرع والدرعية، والسيف والنخلة شعار الدولة، والشاعر المبدع يبرهن قوله، والمملكة بملوكها مرعية. يزيد الشاعر وقفته فعلية، والشيخ أبو عثمان راعي طوله، وانت حكيم وكلمتك مقبولة، سولف مدام ان الضماير حي. يا مرحبا هذا الحجاز مصيفنا والوقت صيفي، يا مرحبا بكل فيفي، ترحيبه يعلن في الجهاز. يزيد شاعر بامتياز، حليفكم ما هو حليفي، أحيانا يشبه للخليفي، وأحيانا يشبه لابن باز. دام البدا والعين يمك، والمعرفة منكم ولكم، جودوا بما تملك يدكم، والضيف حقه لا يهمه. يزيد الشاعر وابن عمك، حليفنا منكم وفيكم، وإن جاء تعدي من حدكم، امكن على المايك يخمه. يزيد له ربا يعينه، رحبت والبارق يلوحي، يزيد له رب يعينه، وكلك يرحم والدينه، في الصيبة ولا في السطوح. يزيد من ربع الطلوح، وانت ونيتك اللعينه، يمكن تجي خمتك زينة، وترد لروحي يا روحي. دام البقاء من دون شكة، ماني طرف وطرفوني، أنا خوالي يعرفوني، أعز وأطهر قوم مكة. يا العاطف ما منك فكة، واهل الحكي ما يعرف، يا العاطف ما من تفكه، واهل الحكي ما يخلفوني، لجلك بقفل تلفوني، واغير الدكه بدك. مرحبا، الله يحييكم. لا. نصراني ورضخ يهودي بالفعايل والجهاد، حربهم حربا مثل حرب الابادة، ما على الفيفي من الاجواد زودي، نسل خولان احتوى حد السعودي، والولا لابو فهد تحت ظل البيرق وظل القيادة. لا لا لا. مرحبا باسم الاخو، مرحبا ترحيب باسم الاخوة والزميل. في مقر يجمع من الكرم والمرجله. خلوها. مرحبا ترحيب وافي باسم ربعه ليلى ولا وايل كل ابوها لراعى الاوله. البقايا اللي ترحب ولا يخدم بخير، لا تعدى يا عميلي وتصبح مشكلة. يا هذيل أصحابنا ما علينا مستحيل، والتحية ما تقدم بدون مهيلة. ما تعديت السواير عسى عمرك طويل، أنشدك عن علم مضمون يمكن تقبله. أنشدك عن علم مضمون يمكن تقبله. هرجكم واجد ولكن ما معكم دليل، والبنادم ما يجاز عمل غير عمله. تدري أن نكرم الضيف ونعز الدخيل، تدري أن نكرم الضيف ونعز الدخيل. كل واحد له مقام ومكان ومنزله. من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده هنا وجدنا الطيب والترحيب واسلوب القبايل. الله يكثر خيركم معداد من هجد، وإعداد من صلى ومن صام ومن سجد، بقلوب زاهده والقلوب اللي تنومس كل من يبغى الجمايل. من جودكم شفت الكرم، شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده إنا وجدنا الطيب والترحيب واسلوب القبايل. الله يكثر خيركم معداد من هجد، وإعداد من صمى وصمصم ومن سجد، وقلوب زاهده العلوم اللي تحومس كل من يبغى الجمايل. للجود عرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده إنا وجدنا الطيب والترحيب واسلوب القبايل. الله يكثر خيركم نجاد من هجد، وإعداد من صلى ومن صلى ومن سجد، بقلوب زاهده أهل العلوم اللي تنومس كل من يبغى الجمايل. للجود عرش الذي رمى الكرم، أهل العلوم اللي تنومس كل من يبغى الجمايل. شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده خيركم بإعداد من هجد، وجدنا الطيب والترحيب واسلوب القبايل. الله يكثر خيركم معداد من هجد، وإعداد من صلى ومن صلى ومن سجد، وقلوب زاهده يا أهل العلوم اللي تنومس كل من يبغى. وجودكم شفت الكرم من عرشكم وجد والناس شاهدها. هنا وجدنا الطيبة والترحيب وسلوم. الله يكثر خيركم. الله يكثر خيركم بعداد من هجد وعداد من صام ومن صلى ومن سجد بقلوبنا العلوم اللي تنومس كل من يبغى الجمايل. وجود عرش الذي رمى الكرم وجد. وجودكم شفت الكرم في عرشكم وجد والناس شاهده. هنا وجدنا الطيب والترحيب وسلوم القبايل. الله يكثر خيركم لدد من هجد وعداد من صام ومن صلى ومن سجد ومن صلى ومن سجد بقلوب زاهد. يا العلم اللي تجمع اللي تنومس كل من يبغى الجمايل. وجود عرش الذي رمى الكرم وجد. وجودكم شفت الكرم في عرشكم وجد والناس شاهده. هنا وجدنا الطيبة والترحيب وسلوم القبايل. الله يكثر خيركم بعداد من هجد وعداد من صلى ومن صلى ومن سجد بقلوب زاهدة. أهل العلوم اللي نومس كل من يبغى الجمايل. بجود عرش الذي رمى الكرم وجد. وجودكم شفت الكرم في عرشكم وجد والناس شاهدة. هنا وجدنا الطيبة والترحيب وسلوم القبايل. هيا والترحيب وجهكم كامل الردد. ولا عليكم زودي على المجد والنسب وافعال القايدة. وشهودكم حنا وكل قريش وجهنا نغابل. يقول هيفتم الطلحي هيفتم الطلحي وشخص قال الله تعالى عليكم زود اهل المدة والمدد وافعال زايدة. وشهودكم حنا وكل قريش والجهنان معبلي. هيفتم الطلحي هيفتم الطلحي وجاكم كامل المدد. فلا عليكم زود اهل المد والمدد وافعال زايدة. وشهودكم حنا وكل قريش والجهنان معبلي. الجهنان معبلي. وشهودكم حنا وكل قريش والجهنان معبلي. هيفتم الطلحي وجاكم كامل الردد. فلا عليكم زود اهل المد والمدد وافعال زايدة. هيفتم هيفتم الطلحي وجاكم كامل الردد. ولا عليكم ولا عليكم زود اهل المد والمدد وافعال زايدة. وشهودكم حنا وكل قريش والجنان والملي. معبلي معبلي الله يبلي. وجودكم شفت الكرم في عرشكم وجد والناس شاهده. هيفتم الطلحي الطيبة والترحيب هيفتم الطلحي هيفتم الطلحي وجاكم كامل الردد. فلا عليكم زود اهل المد والمدد وافعال زايدة. وشهودكم حنا وكل قريش والجهنان معبلي. وجود عرش الذي رمى الكرم وجد. وجودكم شفت الكرم في عرشكم وجد والناس شاهده. هنا وجدنا الطيب هيفتم الطلحي وسلوم القبايل. هيفتم الطلحي وجاكم كامل الردد. فلا عليكم زود اهل المد والمدد وافعال زايدة. وشهودكم حنا وكل قريش والجهنان معبلي. وجود عرش الذي رمى الكرم وجد. هيا صوت الكرم عرشكم وجد والناس شاهدة، هنا وجدنا الطيب والترحيب وسلوم القبايل، هيضتم الطلحي وجاكم كامل الردد، فلا عليكم زود يا اهل المد والمدد، وافعال السيدة نشهد وشهودكم قريش والجهنان وعبري. لقد تحايا العطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متواردينه من ابو وجد، شفنا مشاهده والنعم يا طلحين في ربعك وانت كفو الصبايل. لك التحايا العطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متواردينه من ابو وجد، متواردينه من ابو وجد، شفنا مشاهده والنعم يا طلحين في ربعك، والنعم يا طلحين في ربعك، للجود العرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهدة هنا لك التحايا العاطرة من قمة المجد، وسلوم الكرم متوالدينه من ابن وجد، لك التحايا العاطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متوالدينه من ابن وجد، متوالدينه من ابن شفنا مشاهده مشاهده، والنعم يا طلحي بربعك وانت كفو في الصمايل، جود عرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم، لك التحايا العطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متوارثينه من ابن وجد، شفنا مشاهده والنعم يا طلحي في ربعك وانت كفو في الصمايل، والنعم يا طلحي وربعك، لك التحايا العطرة في قمة المجد، متوالدينا من الأذن وجد، شفنا مشاهده والنعم يا طلحي وربعك وانت كفو في الصمايل، الجود العرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده هنا وجدنا الطيب والترحيب وسلوم القبايل، لك التحايا العطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متوارثينه من ابن وجد، متوارثينه من ابن وجد، مشاهده مشاهده، والنعم بربعك وانت كفو في الصمايل، للجود عرش الذي رمى الكرم وجد، لك التحايا العاطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متوارثينه من ابن وجد، شفنا مشاهده والنعم يا طلحين في ربعك وانت كفو في الصمايل، الترحيب وسلوم القبايل، لك التحايا العاطرة من قمة المجد، طبعا الكرم طبع الكرم متوارثينه من ابن شفنا مشاهده مشاهده، والنعم يا طلحي في ربعك وانت كفو في الصمايل، للجود العرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهدة هنا وجدنا الطيب والترحيب وسلوم القبايل، لك التحايا العطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متوارثينه الكرم متوارثينه من ابن وجد، مشاهده مشاهده، والنعم في ربعك كفو في الصمايل، للجود العرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهدة هنا وجدنا الطيب والترحيب وسلوم القبايل، لك التحايا العطرة من قمة المجد، طبعا الكرم متوارث، طبع الكرم متوارثينه من ابن وجد، شفنا مشاهده والنعم يا طلحي في ربعك وانت كفو في الصمايل، للجود عرش الذي رمى الكرم وجد، من جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده. حنا وجدنا الطيبة والترحيبه وسلوم الكتعرض، لك التحايا العاطره من قمة المجد. ولك الوالدين من اب وجد، والناس شاهده. والنعم يا الطلحي بربعك وانت كفو بالصمايل. للجود عرش الذي رمى الكرم وجد، وإن جودكم شفت الكرم في عرشكم وجد، والناس شاهده. هنا وجدنا عليكم زود ترحيب وسلوم الكفايل. لك.